هادي واحد البنت سميتها لينا، كيعجبها التريني باش تحافظ على الجمالية ديالها، وكل صباح مع جوايه ديال 12 كتمشي كتضرب سبيقه من واحد الطريق اللي كتكون خاوية وقليل كدوز منها شي سيارة من تماك. بعدما عرفتش هاد المرة غادي دوز اكفس الساعة في هذيك الطريق. هاد البنت اللي سميتها لينا اتفيق كما العادة، وفي الوقيته ديال 12 اتخرج تجري في هذيك الطريق، وبعد هاد النهار اتبعد اكثر من الاول، وغادي تلاحظ واحد الدري طايح في هذاك الطريق ومجروح، وهي اتوقف وتمشي لعنده وتقول له ياك لاباس مالك. هذاك الولد يبقى يشوف فيها ويحني راسو ويبقى يرمش بزربه بحال اللي مخبي شي حاجة، وغادي يقول لها غير ضربتني واحد السيارة ومشات. والبنت لينا غادي تقول له صافي ماشي مشكل، غادي نعيط لك l'ambulance صافي، وهو يقول لها صافي. ولينا بغات تصوني l'ambulance وال réseau ما كاينش في هذيك البلاصة، وقالت له عاين واحد شوية، بعدت عليه غير واحد شوية باش يشد لها ال réseau، وشد لها ال réseau وجاوبوها اصحاب الاسعاف وقالوا لها ياك لاباس اختي، وهي غادي تقول لهم راه واحد الولد ضرباتو واحد السيارة في وسط الطريق ديال ايرلا. وقالوا لها اصحاب الاسعاف واش انتي تماك؟ قالت لهم اه. وقالوا لها واش انتي حمقى، واش ما كتفرجيش في الاخبار؟ راه هذيك الطريق حاليا مشدودة، علاش وقعوا فيها بزاف ديال الضحايا والاسباب مجهولة، وال réseau ديال الهاتف ديالها بدا كيقطع، وبدا كيقطع وهي كتسمع كيقولوا لها اصحاب الاسعاف وهربي من تبا يا المسخوطه، هربي هربي راك دبرتي عليها قبل ما تضرب العشية. وال réseau كيمشي لها وهي كدور باش تشوف هذاك الولد اللي كان طايح في ال chantier، وهي ما لقاتوش، الدري اختفى بمرة، ولينا شدها الرعب في هذيك الوقيته، ورجعت قلبت الطريق باش ترجع للدار، وبقات كتجري كتجري حتى شافت راسها كتولي كتعاود نفس الطريق، وولات عاوتاني كتجري كتجري ولقات نفس الطريق كتعاود، وعاوتاني بقات كتجري في نفس البلاصة حتى ضربت العشية، وتماك ولقات هذاك الولد اللي كان طايح في الطريق جاي لعندها وراسو مقلوب، وهي هاربه تدخلت في وسط الغابة وطاحت في وسط واحد الواد واختفت. ولا غدا في الصباح داز واحد الولد حتى هو نفس السيناريو، داز من هذيك الطريق ولقى واحد البنت كتضحك تما بوحديتها، علاش حتى هو كان كيتريني من هذيك الطريق، لقاها كتضحك وجا لعندها قال لها شنو كديري هنا اختي بوحديتك؟ قالت له انا كنبدل الجو، وكتحني راسها حتى هي وكدير نفس السيناريو اللي دارو خونا. وقال لها شنو سميتك؟ قالت له انا سميتي لينا. وهنا سالات القصة وراكم فاهمين ال plan، لينا هي اللي ماتت في الواد، وهذا هو السراب، نفس السيناريو كيعاودوا لهم وكيدير نفس الفكرة وراكم عارفين. هذا هو السراب اللي كياخد اي شخصية عجباته واي صوره ديال اي واحد عجباته. ونتشافوا في قصة جديدة، وتهلاو.